من أهم المعالم التاريخية الجاذبة لأنظار السياحين بالهند هو حصن بني في وسط بحر العرب، والتي يعرف باسم قلعة جنجيرة. يمتد إلى 22 فدانا من الأرض، ويبلغ طوله إلى 90 مترا من سطح البحر. بناه الملك سدي جوهر، وقد استغرق في بنائه أكثر من 22 عاما. ويوجد في داخله 572 منجنيقا، وفيه 22 نقاطا حربية قوية. ومن أجل ذلك قد حاول الكثير من الملوك والدول في الاستيلاء عليها، ولكن كل المحاولات باءت بالفشل، بل خسر الملك شيواجي وابنه أكثر من 50 مرة في محاولة كرة بعد كرة. وهذه القلعة الشامخة يسمح زيارتها يوميا بين الساعة 9 إلى الساعة 5 مساء عبر السفن البحرية ب20 روبية توافق ريالا واحدا فقط. وتعتبر هذه القلعة من أهم تراث المسلمين الذي يتحدث عن هيبتهم وشوكتهم ببلاد الهند. وللمزيد عن هذا الحصن يمكنكم الاطلاع على يوتيوب ومواقع السياحة بالهند. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.